السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي ضليتو؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم نهار الثاني في رمضان. كيف ما كتشوفوا جيت نحضر معاكم واحد الكيك، صراحة كيجي خطير البنات هذا الكيك. غير جربوها ديال ال moule العجيب بواحد الكريمة. مهم البنات بلا ما نحرق لكم المراحل، بقاو مع تتمة الفيديو. كيف ما شفتوا تمايا درت في ال bol ديالي درت جوج بيضات، زدت عليهم كيف ما كتشوفوا كاس تاع دانون ديال البنان، كتزيدوا كاس مع مرش ديال الزيت وكاس سنيده حتى هو، دائما سنيده على حسب الذوق. صافي البنات، وكتخلطوا مزيان وكتزيدوا عليها جوج خمارات. صافي البنات، وكتزيدوا الدقيق على حسب الخليط الكبيدات ديالي. هذا ما كان الكبيدات. صافي كتخلطوها مزيان وكتكون الفران déjà سخون. صافي وكتدخلوها الفران على عافية مهيله، راه فيسع كطيب البنات. هاد ال moule خطير البنات اللي déjà شاركته معاكم، كنت خديته من بيم، صراحة صدق غزال روعه والله العظيم البنات، الى واعر لا كيف ما كنقولوا لا شكلا ولا هكا. حتى في ملي كديري الكيكه ما كتلصق ليك، ما كديري حتى شي حاجة لا زعما دقيق ولا نهائيا، فقط كديري هكا شوية تاع الزيت كدهنيها. صافي البنات ما كتلصق معاك ما حتى شي حاجة. المهم البنات غير الا جابوه في بيم غير سير اختي بعينيك مغمضين وخذيه. لاول مرة كتشوف القناة ديالي مرحبا بك حبيبه ديالي، مرحبا بك و6000 مرحبا. شكرا بزاف البنات على كومونتيرات ديالكم، شكرا لكم بزاف والله الا كان يعني كندعي معكم من قلبي والله. لا يخطيكم الله يكبر بكم. حيت كيف ما كنقولها ونعاودها، اي وحده عطاتني من وقتها الله يجعلها لك في ميزان الحسنات ديالك. هذا ما كان الغزالات ديالي. المهم انا العبار راه كنشدو به في بيديا تاع الدقيق. صافي غير une fois كترسم ليا 8 في الخليط صافي راه كنعرف بلا صافي راه الخليط صافي جاهز هو هذاك. ايوا اختي هاد الكيكه بعدا فزت بها، واش شافنيش بنتي ملي كنت كنطرب ولكن اختي شداتني في الكريمة. المهم غير تشوفوها معايا في الفيديو. المهم هنايا كيف ما شفتوا درت غير واحد شوية تاع الزيت، غير شوية هكا. صافي البنات كدهنوا به. عرفتوا راه نهار البنات جابوه ما نعاودش لكم، راه عرفتي الناس راه داروا عليه حاله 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 حاله. عرفتوا راه من 7 الصباح والناس واقفين حدا بيم بما تيحل حتى 9 على وديت هاد ال moule. وهداك ال moule طويل حتى شي مرة ان شاء الله نشارك معكم شي كيكة تكون حتى هي دايز هاد الكلام. المهم انا كنبغي ندير المقادير اللي كيكونوا جد بساط. راكم عارفين اختي كلشي دابا غلا، كلشي راكم عارفين اختي. البيض راه يعني باش دير 4 البيضات في كيكة صراحة ما ساهلاش. داكشي باش حنايا معايا مع السهلة ومع كي قال هذاك مع الموجود. المهم البنات غندوزو معايا نهاري، كيفاش دوزت هكا النهار ديالي، الشهيوات اللي وجدت للفطور. حنا الصراحة كنديروا فطور وعشاء، ما تنطيبش العشاء يعني كندير كمية اللي كثيرة كناكلو. صافي الا شاط شي حاجة انسان لا جاه الجوع عاوتاني راه يعني كيبقى كيهز، ملي كيجي الجوع كيهز عاوتاني كيرجع لداكشي اللي صايبنا في الفطور. هذا ما كان. هنا البنات دخلتها الفران من بعد خرجتها، وهنايا اختي كتكوته ديالي. هنا البنات كانت باقا واحد شوية باقا سخونة، وداكشي باش انا كنت زربانه بها قلت نبدا بها هي الاولى باش الكريمة تبرد ليا. داكشي باش البنات لصقات ليا، ماشي لصقات غير انا شوفوا بنتي حتى هي كطل هاتي زعما علام. المهم غير هكا واحد شوية اللي لصق ليا، غير واحد شوية حيت انا زربت عليها. زعما كل ما زربتش عليها والله العظيم البنات اقسم بالله ما تلصق معكم ما حتى شي حاجة. شوفوا انا كنبغي هكا شاركت معكم الحاجة على طبيعتها. المهم حاجة زوينة راه نقول لكم زوينة، ما زويناش راه نقول لكم ما زويناش. المهم هنا البنات رديت العجينة كتعجن، راه نيت في ديات بنتي كما كتشوفوها كتلعب فيها في الكاس. ايوا هنايا قالت لك والو هي اللي بغات تصايب هاد الكريمة. هاد الكريمة البنات فيها جوج كيسان كبار ديال الحليب، هاد الحليب ديال دوست خطير البنات، المذاق روعه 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 بزاف. ايوا صافي هانتوما دابا كحزتها حيت دايرة كرسي. دايرة كرسي وطالعه حدايا، قالت لك والو هي اللي بتخوي، وقالت لي حيدي داك الطبسيل راه مدرقه، حيديه ديري لي انا باش يشوفوني البنات. راه ما خليت لكمش الصوت. ها انتم السنيده حتى هي. المهم بالنسبة للكريمه كديروا فيها 2 كيسان كبار ديال الحليب، وكديروا فيها 2 معالق كبار ديال سنيده، دائما الذوق على حسابكم نتوما، فهمتوا؟ المهم البنات وكديروا فيها مايزينا البنات، كديروها مايزينا، كديروا واحد جوج معالق كبار تاع مايزينا كديروها البنات باش تجيكم هكا الكريمة عاقده. المهم ها المعلقة الاولى وها المعلقة الثانية صافي البنات. وكتزيدوا الزهر، الماء ديال الزهر كتزيدوا البنات واحد 2 معالق. صراحة كتجي هاد الكريمة ولا اروع، خطيرة، كتجي بنينه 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 واحد الدرجة ما يمكن. صافي كلشي كتديروا فوق البوطه، مع التحريك اكيد تبقاي كتحركي حتى صافي كتعقد معاك الكريمة، وكتجيبي ياغورت طبيعي. عندك هاد الياغورت ديال البنات بيرلي ديروه، ما كانش انا اكتفيت غير بياغورت طبيعي حتى هو جا البنات ما نعاودش لكم، جات معلكه وبنينه. هاد الكريمة يعني ساهله بسيطة ما فيهاش كثرة المقادير. كما قلت لكم انا اختي مع السهلة. نتوما البنات ها قالت لك والو يا نص الدانون مشى ليا غير في الارض، قالت لك والو حتى هي ما تخوي. ايوا لا اله الا الله صافي، الله يحفظها ليا يا ربي. راه شوف اختي كتكون عندك البنت كتكون عندك اختي الضره، ما يمكنش اي حاجة درتها كتبغي حتى هي ديرها. صافي الكبيدات صافي تتكبوها، كتكون الكيكه باردة والكريمه تكون سخونة. صافي هذا ما كان البنات، كتخليوها حتى كتبرد وبصحه وراحة، تزين على حسابكم نتوما. انا الصراحة زينتها غير بشوية تاع اللوز هكا الوسط، درت هكا شوية تاع اللوز، يعني خليت داكشي يعني تزيين simple، داكشي اللي متوفر عندي هو اللي درت. دائما كنقولها لكم البنات ما تكلفوش على راسكم، هكا داكشي اللي موجود عندكم هو اللي ديروا. ها نتوما الكبيدات ديالي، هذا هو الشكل النهائي ديالها. المهم اختي المذاق جا غزال، غير جربوها والله غتجيكم فنه ما غاديش تندموا. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما عجنت قرصت العجينة ديالي، عجنت هكا بطبوط، وعجنت الخبز هكا في الفران. كيف ما راكم عارفيني بالنسبة للبنات الجدادات اللي يلاه انضموا للقناة مرحبا بكم. راجلي ما كيبغيش ليا يعني هكا خبز تاع الدار، خبز عفوا تاع الزنقة، يعني كيبغي هكا تاع الدار. واصلا خبز تاع الدار كيكون البنات صحي والله، كيكون يعني صحي. ايوا هذا ما كان الكبيدات ديالي. هنايا اختي راه حتى هي قالت لك كدير ليا هكا الدقيق، واش هي كتقرص. المهم البنات قولوا لي نتوما كيفاش دوزتوا نهاركم، شنو الشهيوات اللي درتو. المهم دخلوا عندي الانستغرام، مرحبا بكم 6000 مرحبا، غنخلي لكم هنايا سعيدة ايفيدونس، راه تما كنتواصل مع البنات بشكل يومي، يعني كان هكا كنشارك معاهم النهار ديالي كيفاش دوزتو. ايوا هذا ما كان الكبيدات ديالي. هنا من بعد ما خمرات ليا العجينة جيت هنايا، شوفوا تبارك الله جاني المطلوع ما نعاودش لكم، جا شهوة منو يا اختي من فوق من داكشي يا اختي. ايوا صافي البنات الصراحة ما صايبتش الحريره، غادي نصايب معاكم غير واحد كيف ما كتشوفوا الطنجيه. البنات درت مع الدجاج، درت الكمون، درت المصير، درت الثومه، درت زيت العود، درت ضامه تاع الزعفران الحر حيت ما عنديش الزعفران الحر، لا كان يكون احسن. صافي درت واحد نص كاس تاع الماء وسديت عليها البنات الصراحة، ووراق سيدنا موسى تا هما ما تنساوهمش. هنايا كيف ما شفتوا درت نص كاس تاع الماء، سديت عليها على عافية مهيله حتى طابت ليا الطنجيه ديالي. هنا الكبيتات ديالي درت شوية تاع الخضرة، درت شوية تاع بطاطا، درت خيزو، درت الجلبانه، وبديتو تسلق. ايوا صافي هنايا كانت خالتي كيف ما تشوفوها كانت حدايا. ايوا صافي الكبيتات هنايا زدت عليها غير شوية تاع المايونيز، شوية تاع البزار، شوية تاع المليحه. وهذه هي الشلاضه ديالنا. حنا ضروري في الدار خاصنا الشلاضه هكا في الفطور، صراحة كتكون صحية. ايوا هادشي اللي كان الكبيدات ديالي. هنايا دزت لكم التاكوز، درت هكا تاكوز اللي خفيف، درت فيه الكفتة، درت فيه الخس، درت فيه كيف ما كتشوفوا مطيشه. والفرماج فقط، هادشي اللي اكتفيت، ما زدت عليه حتى شي حاجة اخرى، ومايونيز وشوية تاع الكيتشوب. هادشي اللي كان الكبيدات ديالي الصراحة جاو بنان ومعلكين. ما حنايا هكا كندير جوج حاجات فقط، يعني ما كنكثرش، كندير غير الحوايج اللي كيتكالوا. بالنسبة هكا البارح كيف ما شفتوا معايا درت تحلية، اليوم قلت هكا ندير كيك هكا بالكريمه حتى هو. هادشي اللي كان الكبيدات ديالي، كل نهار ورزقو. كيف ما كنقولها ونعاودها، حنا راه هي كنتقاسموا معكم افكار، كنفيدوا بعضياتنا بحال هكا. كتكوني هكا ما عارفاش اش بغيتي توجدي، مني وجبت انايا ما كنكونش عارفه شنو غادي نوجد في الفطور ديالي. هكا الا دخلت تفرجت هكا في شي بنت من البنات اللي كيعجبوني كناخذ من عندهم حتى هما افكار. هادشي اللي كان الكبيدات ديالي. المهم اختي كيف ما شفتوا هنايا خالتي حتى هي كتعاوني هنايا تقريبا ما بقى والو للفطور. الصراحة اليوم ما تدركتش، خدمت على خاطري. الحريره ما درتهاش حيت كانت déjà باقية عندنا، صافي علاش الضياع. عاود سخنتها هي اللي حطيتها. كيف ما شفتوا الفطور ديالي درت فيه الطنجيه، درت فيه الشلاضه. ايوا هادشي اللي كان البنات. وهاد الطاكوس الصراحة كيجي بنين ومعلك. تما البنات درت الفرماج كما كتشوفوا، هذه درت الفرماج مربع باش تجيني ديك التعليكه فيه. هنا الكبيدات ديالي هنايا وجدتو حطيتو هكا في هاد البلاطو اللي هكا بريسيتو في البانيني، وهذا هو الشكل النهائي ديالو البنات. هنا كيف ما كتشوفوا صراحة جا زوين. صافي الغزالة ديالي هنايا حتى الطبيله ديالي ها هي الكيكه البنات، جات صراحة رائعة. والطنجيه ما نعاودش لكم البنات، جات معلكه. طاكوس ديالي رافقته هكا بشوية تاع كما قلت لكم شلاضه، العصير ديال كيف ما شفتوا ديال الفريز وديال الليمون، تميرات، شباكيه، سليلو. اللهم ديما نعمه حفظنا من الزوال. نتوما بصحة فطوركم. الى فيديو جاي ان شاء الله. ما سخيتش بكم. الى عجبكم اكيد ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم، وبوسه كبيرة لكم.